السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، تكونوا كامل مهنيين. نتوما تشوفوا في الفيديو تاع اليوم كما راكم تشوفوا من العنوان، اليوم حن partager معكم مشترياتي البسيطة اللي عندها جوده مليحة لكن ثمن تاعها ما يتجاوزش 50,000. انا شخصيا قبل ما نشري اي حاجة، قبل ما نشري اي منتج، ماذا بيا نشوف فيديوهات في اليوتيوب ونشوف راي البنات قبل ما نشري هذيك الحاجة. على هذيك جاتني فكرة انني ن partager معكم هاد la vidéo باش ما تكونش la vidéo طويلة. نبداو tout de suite. اولا نبداو مع les vernis بيوفي. ما كاش اللي ما يعرفش هاد la marque، c'est une marque algérienne. Les vernis تاعها انا كي كنت لهنايا في قطر كنت نشوفهم البنات يهضروا عليهم، منتجات عجبتهم، قلت pourquoi pas غير نهبط ان شاء الله نشري منهم. وللامانة شريت ثلاثة برك، شريت هذايا في البوردو، شريت هذا nude، وشريت واحد اخر لكن بنتي كسرته لي للاسف ليلة قبل ما نجي، صافي ما كانش عندي الوقت انني نزيد نشري واحد اخرين. donc السعر تاعهم في كامل les cosmétiques يدير 15,000، وكاين cosmétique انا واحد لقيتو عنده 13,000، كاين داير لهم هذا ال prix ما على باليش علاه، mais اذا صبتوهم 20 ولا فوق 20 معناتها غاليين ما تشروهمش، اذا صبتوهم 15,000 هذاك هو السعر تاعهم المناسب. حاجة اللي عجبتني في هاد les vernis، les couleurs تاعهم شابين وعندهم تنوع كبير في الالوان، لكن لازم ديروا deux couches. par exemple انا هذا اللون اللي راني دايرته دوكا هذا هو، شوفوا شحال شباب، انا اصلا نحب هاد الالوان. شوفوا يتغير اللون كل ما تزيدوا une couche واحدة اخرى. نشوفوا شحال شباب، la couleur تاعو بزاف شابه. والحاجة ثاني اللي بزاف هايلة انه ينشف ثمثم، معناتها juste تحطوه فوق ظفرتيكم ثمثم ينشف. هادو هما زوج الوان اللي شريتهم والله العظيم غير عجبوني، يعني ماشي publicité ولا شريتهم انا بدراهمي وعجبوني. على هذه نقدر ننصح به البنات، حشو الحاجة ال prix تاعها مناسب وحاجه شابه. مازلنا في نفس la marque تاع بيوفي، شريت هذا ال dissolvant مزيل الاظافر من la marque بيوفي، نايل بوليش ريموفر، شريته 25، كاتبينو with vitamin E. ينحي مليح و même السعر تاعو مليح. والحاجة الشابة كامل انه القرعة تاعو كبيرة، فيها 125 مليلتر، والسعر تاعو كذلك مناسب وعجبني. يعني البنات اللي عندهم ميزانية قليله راح يساعدهم هذا مزيل الاظافر، وفيه بزاف الوان على حسب الرائحة تاعو، نتوما تخيروا الريحة اللي تحبوا. انا خيرت هذه تاع الورد والريحه تاعو بزاف شابه، ماشي هذاك مزيل الاظافر اللي تجي ريحته قاصحة وماشي شابه. مازلنا دائما في الاظافر، جبت لكم واحد les faux ongles روعه البنات، هادو ما يتناقشوش فيهم اثنان. على بالنا باللي هادوك اللي يتباعوا في الحوانت يبانوا باللي fake، يبانوا باللي ماشي شابين، وماشي كاع البنات يقدروا يديروا هادوك les faux ongles اللي يريحوا شهرين ولا على جال الصلاة. donc كي تكون عندك مناسبة ولا كي حابة تكوني élégante، وحتى العرايس ولا في ال fiançailles ولا اي مناسبة، لقيت لكم هاد la marque، هادو هما les faux ongles، هذا هو ال paquet تاعهم، la forme تاعهم هايلين. على بالنا ماشي دائما نتلاقاو ب des faux ongles la forme تاعهم شابه. شوفوا ويجو déjà يعني مفرنين وكلش مسبوغين، يعني هادوما في ال nude. شوفوا شحال شابين، même la forme تاعهم بزاف شابه. صبروا ندير لكم focus، هيا حبش يبان، ما باليش est-ce que راهي تبان ولا لا. لا تبان ان شاء الله يكونوا يبانوا لكم هكا، هاي تبان. sinon ندير لكم فوتو تاعهم في الانستغرام، تحبوا ديروا capture d'écran باش تشروهم ولا. الانستغرام تاعي اسمه احلام.beauty، اذا ما كنتش دايرين لي abonner روحوا ديروا لي abonner، ان شاء الله تستفادوا من ال compte تاعي. نعاودو نولو هاد les vernis، قلت لكم هما normalement يديروا 30,000 وانا شريتهم ب25. الحانوت اللي شريت من عنده جاي فيه عند فلان، نحط لكم الانستغرام تاعو ولا page فيسبوك تاعو، عنده des prix raisonnables. وكون تقولوا لهم جينا من عند احلام بيوتي يديروا لكم réduction تاع 20%، نقصوا لكم. déjà d'ailleurs بزاف بنات شراو من عندهم وبحثوا لي في الانستغرام، بصحتكم. و surtout العرايس نفرح هكا كي c'est beau des prix ماشي كيما الحوانت الاخرين، parce que على بالنا بلي ال cosmétique هو غالي شوية. donc كي نسيب لكم un bon plan ن partager ه معاكم. donc وريت لكم هادو les vernis، donc نحط لكم شوفوا كيفاش يجوا في. في الضفر. هاي تحبوا تخلوهم هكا طوال، تحبوا نتوما تبردوهم تنقصوا في العرض تاعهم. شوفوا انا شريت زوج، شريت هذوما في ال nude هكا، وشريت واحد اخرين في ال rose fuchsia. mais كي خملت قشي ما لقيتهمش، ما على باليش est-ce que اماني اختي دارت لي 5 3 8 وداتهم ولا ما على باليش ولا، parce que انا كي خملت دوزاني ما لقيتهمش وسقسيتها وقالت لي لا لا ما شفتهمش. اما لا اماني اذا ديتيهم لي غير اعترفي قولي لي بلي ديتهم لك. نزيدو باش نلصقوهم لازم لنا لصقه spéciale ثاني ل les faux ongles. ما كانتش كاينه، كانوا يجوا غير معاهم غير هادو، هذه اللي تجي معاهم هذه وما تلصقش مليح. وانا شخصيا كنت من الناس اللي نلصقهم بال super glue parce que ما نصيبش اللصقه تاع الاخر، نعاني باش نحيهم. بصح هذه هايلة ثاني دير 25 وديروا برك ظفرتيكم في الماء سخون. صوت اماني اختي شريتها وقالت لي هايلة. مالا شريت وحده انايا مازال ما فتحتهاش parce que اماني قالت لي زعما قالت لي شوفي تاعي جربيها وخلي تاعك جديدة. جربت تاعها وصراحة كي تحبوا تنحوهم ديروا يديكم برك في الماء السخون un bon moment ويتنحاو برك وتعاودوا تستعملوهم شحال من خطره. وهذه تجي الريشة تاعها كيما ال vernis، انت كي تجو تلصقوا l'ongle ديروا كيما ال vernis هكا وحطوه من الفوق. هذا مكان، هذا فيما يخص هاد les faux ongles. نروحو دوكا لهاد beauty blender ثاني صبتها عند اماني، شريت وحده. شوف تجي هكا ال paquet تاعها مكتوبة هدى بيوتي ها زعما، وها هي ها هو le beauty blender. راني درت منها مرة. نروحو دوكا لل beauty blender. انا من قبل كنت نستعمل تاع جولدن روز، يجو 3 ويديروا 90,000، لكن كي رحت للدار صبت اماني اختي عندها هذا، عجبني جربته من عندها مرة وشريته. شوفوا كيفاه يجي ال paquet تاعو هكا، يدير 25 20 وقيلا شريته، لا استغفر الله ربي 20. وكيفاش تعرفوه باللي مليح؟ شوفوا déjà souple، وثاني كي تشمخوه يكون الحجم تاعو هكا صغيور، ومن بعد juste تشمخوه في الماء يكبر الحجم تاعو هكاك باش ما يمتصلكمش بزاف ال fond de teint، هكاك صافي ياكلكم بزاف ال fond de teint وما يابليكيش مليح. بالعكس هذا هايل وفي نفس الوقت à petit prix. نروح لحاجة واحدة اخرى، لهاد déodorant. deuxième fois راني نشري هاد déodorant تاع دوف تاع الخيار، شفتو عند ريما بيوتي اديكت، حضرت عليه وجربته وهايل هايل، وريحته ثاني شابه، و même temps تقدروا ديروه فوق الحوايج، معناتها ماشي هذاك اللي يطلق لكم البيوضيه ويفزد لكم الحوايج. والسعر تاعو 35 ولا 36 والله ما شفيت، هذا هو السعر تاعو. وريحته هايلة هايلة هايلة، وصح فيها شغل هكا واحد الانتعاش، déjà كاتبين هما go fresh، فيه انتعاش هايل ويدوم طويلا. اذا نحب ننصحكم ب déodorant، ننصحكم بهذايا تاع دوف. نروحوا لل coup de cœur تاعي اللي هو هاد le gommage تاع ايفوليديرم. سابقا كي كنت نقرا في la fac وبعد ما تخرجت كنت accro لهاد la gamme تاع ايفوليديرم، ال masque وال gommage، ومن بعد فترة ما زدتش درتهم، ما درتهمش فترة كبيرة. ومن بعد هاد الخطرة عاودت شريتو من عند supérette تاع ربوش في العطاف، شريتو ب 36,500، 36,500 تاع الاركان. وراني شرحت لكم في الانستغرام كاع كيفاش تستعملوا هاد ال gommage، كيفاش تابليكيوه وكيفاش تشوفوا النتيجة. ان شاء الله ندير لكم فيديو spécial على la routine تاعي، كيفاش نعتني بالبشره تاعي. وقسما بالله يا البنات غير هايل هايل هايل، من المقشرات زعما اللي تجي واجدة، ماشي قال لي تصنعوها نتوما في الدار، رائعة. والسعر تاعو ثاني مناسب، وفيه بزاف الانواع، يعني كل نوع يوالم بشره معينة. كيما هذا بالارغان déjà كاتبين فيه hydrate la peau، donc يوالم البشرة الجافه اللي خصها مثلا ترطيب. هذا فيما يخص ال gommage. دوكا نروحوا لحاجة واحدة اخرى ثاني، هذا l'argile، الطين الابيض. نعرفوا بلي كاين بزاف انواع تاع الطين، كاين الطين الاخضر اللي هو مخصص للبشره الدهنية لانه يمتص كامل هذاك ال sébum، كامل هذوك الدهون اللي في البشرة يغلق les pores اللي عندها المسامات. وكاين هذا l'argile طبيعي، الطفل الطبيعي الابيض. الابيض هو مخصص للبشره الجافه. هذا انا من بكري نستعملو غير للبشره، للوجه برك. ومن بعد في اليوتيوب شفت باللي كاينين بزاف youtubeuses مغربيات يستعملوه لشعرهم، ومن بعد لقيت بلي هنا في ال paquet كاتبين، هاي اللي كاتبين مبيض للبشره، صبروا شوفوا، مبيض ضد التجاعيد وضد تساقط الشعر وضد القشرة. ان شاء الله باذن الله نجربوا لشعري ونقول لكم النتيجة، est-ce que صح كيما راهم يكتبوا في ال paquet تاعو باللي ضد القشرة وضد التساقط، ون partager معكم. هذا الغسول الابيض تصيبوه عند العشاب، يدير 7000، ماشي غالي. واذا تحبوا تستعملوه للبشره تاعكم تخلطوه، نجيب لكم، تخلطوه مع ما ورد. هاولي كان عندي هذا ما ورد تاع la marque Farmasi، هذا تخلطوه معاه وتابليكيوه كماسك، كاي ماسك على وجهكم، وتخلوه ينشف ومن بعد تنحوه. ان شاء الله نجربو ونعطيكم التجربة تاعي معاه. نروحو دوكا لحاجة واحدة اخرى حطيتهم من بعد وحصلت هاد compact powder، la poudre تاع la marque مودا ميت كوفر، هاي compact powder، شريتها 65، لكن هي شوف ظفري كي حليت les faux ongles طار ال vernis. l'essentiel شريت هذا ال compact powder، شفتها عند منال تي اش، ومنال تي اش عندها la peau sèche، وانا ثاني عندي la peau sèche، كنت نجربها malgré كاتبين فيها mat، يعني شغل تنشف الوجه، بصح كي جربتها عجبتني بزاف. numéro تاعي numéro 1، شريتها ب60 وخلاوها لي 60، شريتها هي ب65 وخلاوها لي ب60,000. عجبتني هايلة، تكوفري مليح، نديرها فوق ال BB crème تكوفري علامه. شوفوا بزاف عندي بزاف ما درتش les vidéos، c'est pour ça راني متعقن شويه، سامحوني برك، رانا كاع نعرفوا بعضنا عادي. وشريت كان عندي واحد ال fard à joues هايل، طار لي الغلاق تاعو ولا يشغل لي يخسر لي كامل la trousse تاعي، نلقى القجر كامل مغبر بهذيك la couleur. حوست على نفس la couleur، ماشي نفس الماركة لكن نفس اللون، صبتو شريتو ب20,000، هايل. ديروا غير شوية برك منه، شغل pêche خوخي، اللون تاعو pêche. la marque هذه قيله لا ماني عارف، مينيستار، شريتو ب20,000، هايل. même نقدر نديرو في la paupière تاعي، نديرو كلون كيف يسموه، لون تدرج تاع الالوان، هايل هذا ال fard à joues، وثاني السعر تاعو مناسب. ensuite شريت deux rouges à lèvres، هذا الاول تاع كيس بيوتي، شوفوا اللون تاعو، هذا هو لونه، رائع لونه هايل، شريتو ب20. هذا هو كيس بيوتي رقمه 7. وشريت لون آخر، هذا presque غامق عليه برك شوية، نفس la texture تاعهم برك غامق. هذا تاع رومانتيك بيرد، numéro تاعو 8، هذا رقم 8، وهذا كيس بيوتي رقم 7. في زوج شريتهم ب20,000. نزيد ريحتهم على بالكم، شفتو بكري les rouges à lèvres الريحة تاعهم، هذيك الريحة تاع الماكياج كي كنا صغار ونشموها عند الامهات تاعنا، هكاك ريحته. وانا على جال الريحة وعلى جال اللون اللي شريتهم حسيت فيهم واحد اللون يعطيني ذكريات هكا تاع بكري. نزيدو حاجة واحدة اخرى، شريت هاد le gel nettoyant تاع la marque فينوس. انا من اشد المعجبين بهاد الماركة وفرحانه يعني ال développement تاعهم، parce que à chaque fois يخرجوا لنا منتجات جديدة. شريت هاد le masque، ماشي le masque، gel nettoyant، كاتبين باللي للبشره الدهنية، لكن انا عندي بشره جافة، لكن حبيت نجربو برك. موراه لازم hydratation، هذا ما كان لازالة حب الشباب. هاد la gamme جديدة، ام كاتبين déjà هنايا new. هاد la gamme جديدة شريتو ب30,000. وما نقدرش نمد لكم رايي فيه parce que راني غير كيما بديت نستعملو، فهمتوني، même pas سمانه راني نستعمل فيه. ان شاء الله كي نستعملو لمدة طويلة هو، ودوك نوريكم la gamme تاع الشامبو الاخرين كامل، نقدر نمد لكم رايي فيهم يعني من اول استعمال. لكن كي حاجة كيما هكا لازم نطول ونستعمل فيها باش نعطيكم الراي تاعها، الراي تاعي فيهم. وان شاء الله كي نكمل نستعملو نقول لكم est-ce que مليح ولا لا لا. وشريت هاد la gamme هكا تاع فينوس. هاد la gamme شفتها عند سمراء دي زد. قلت لكم انا كي نحب نشري حاجة ولا لازم نشوف les youtubeuses ونشوف les blogueuses هادرين عليها، نتحمس انني نجربها. كاين بزاف انواع، كل نوع مخصص نوع من انواع الشعر. هذا ال orange مخصص للشعر الجاف، à la kératine، sans parabène، كاتبين باللي بالفيتامينات. وكما المنتوج الاخر ثاني عندي 3 fois واقيلا راني نستعمل فيه الى حد الان كاول تجربه. هايلين والله غير هايلين. السعر تاعهم شوفوا، شامبوان تصيبوه بين 13,000 و 15,000، وممكن تصيبوه اكثر. يعني كم على بالكم في الجزائر كل واحد يبيع على حساب ما تنفح له هو. والماسك وقيله 25,000. المهم هي la gamme كاملة فيها شامبوان وال après-shampoing وال masque دير 60. وانايا للاسف ما لقيتش l'après-shampoing تاع هاد la gamme، لقيت تاع les couleurs واحد اخرين، تاع ال vert تاع المخدوم ب l'argile، كاين ال rose تاع الشعر الدهني، كاين بزاف انواع. لكن هذا ال orange لقيته شوية introuvable. On est toujours في la marque فينوس. حنهضر لكم دوكا على هاد l'eau de parfum تاع فينوس. ريحته هايله، ريحته تمثلني انايا. سبق وبعثوا لي هما هذا المنتج باش نجربه، وبعد ما جربته اعجبني بزاف وعاود شريته. كاين فيه بزاف انواع وبزاف روايح مختلفين، كل واحد يشري على الذوق تاعو، بصح انا عجبني هذا Eden Lovely، والسعر تاعو 22,000. وفي البيت نحب ندير هذا النوع من الريحة اللي تكون خفيفه، اللي ما تدوخنيش وما تعينيش، نحس روحي دائما هكا fraîche وكلش. انا شخصيا عجبتني هذه الريحه، والبنات اللي ال budget تاعهم قليل يقدروا يشروا هكا eau de parfum السعر تاعو 25 ولا 22، يساعدهم، يساعد جيبهم. وشريت ثاني هاد la poudre dépilatoire تاع la marque غاليه. على بالي بلي كاع تعرفوها وكاع شايفينها، اللي ماشي مجربتها شايفتها. donc هذه السعر تاعها 2500 للوحده، معناتها فيها ربعة كامل 10,000. وحده شريت زوج تاع زيت الجوجوبا اللي هو مرطب، وشريت تاع جنين القمح. انا ننصحكم انكم ما تستعملوهاش بالماء، من الاحسن خلطوها بماء الورد، يكون احسن وتكون احسن للبشره تاعكم. اخر منتج حنهضر لكم عليه هو ال fond de teint تاع بيوفي full coverage foundation. هاد ال fond de teint يدير 100,000 normalement prix fixe. Les prix تاع بيوفي sont des prix fixes عند كامل les magasins، غير برك الناس اللي يحبوا يزيدوا في les prix ويطلعوا فيهم يبيعوهم اكثر، لكن السعر تاعو 100,000. وانا ما شريتوش، لقيت الاخت تاعي اماني شراتو وما والمهاش، قالت لي parce que عندها la peau تاعها شوية زيتيه وانا تاعي ناشفه. جربته وعجبني بزاف، ونزيد نهضر لكم عليه. صافي كل ما نجربو نكتشف في حاجة نقول لكم. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاعي. قبل ما يطفى لي تليفون، تهلاو في رواحكم. اذا ما كنتيش مشتركة في قناتي اشتركي وفعلي الجرس هكا يلحقوا كامل les vidéos تاوعي. وما تنساوش ديروا لي abonner في انستغرام احلام point beauty. نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير. bye bye.